معك وجهك منور، الله يبارك. Elle vient de réussir au Elle est souriante. avec une mention. بدات ان شاء الله. 14 de moyenne. 14 de moyenne ديتي. هذا هو الشرط الاساسي، القراية اولا، الرياضة ثانيا. العقل السليم في الجسم السليم. ما نقدرش نكون عندنا جسم سليم اذا ما كانش عندنا عقل سليم. اذا الرياضة تجي بعد العقل السليم، بعد التربيه، بعد ياك تحكموا مليح. هاك تشوفي licence، انت شهادة licence في ال droit، في ال commerce international، شيء جميل جدا، الله يبارك. حبه واحدة بليده.